ستبكي خلفي كامرأة لأنك لم تحافظ علي كرجل. أقوال مأثورة. فيسبوك شرا يدير هنا خاوتي؟ هادي خرجت من فيسبوك، بالك هنا انستا، بالك تلفتي ولا كاش حاجة ولا شي. ستبكي خلفي كامرأة لأنك لم تحافظ علي ما يبكي ما والو خلفك اختي كي غلطة. ها والله يفوت عليك مع امرأة واحدة أخرى كراجل وكاع normal. حي غني لنا l'Algérie، l'Algérie، l'Algérie يا لميمه، شي يا لميمه. شو هذا l'Algérie اختي؟ يا حوجي حوجي، l'Algérie، l'Algérie، l'Algérie زعما الجزائر. ف l'Algérie هذه لانجات ولا شه؟ غني لنا الفيد راه كاتلنا. شنو غني لك اختي؟ راني في راه مبوشي حبك. شنو غني؟ في يوم همست في اذني من يمسح. هذه la voix يغنوا بها حنبوك، راني موخده كاع. زوجي راه زعفان، ماشي وقت الضحك نهيمه، ماشي وقت الضحك. راجلي راه زعفان اختي، سكتو كاع كاع، سكتو جماعه، ما ترياجوش ولا هذا. راجلها راه زعفان، زوجي قرة عيني. شنو نديرو لك حنا اختي؟ زوجك راكي تقولي فيها الكاف هذيك تاع الملك تاعك تيا، ادي زوجك وروحي بعدين تشوفي اختي. حنا نضحكوا هنا، انا لا بغى زوجي راه زعفان، malgré ما عنديش زوجي، بصح زوجي راه زعفان ونضحك normal. خاوتي شوفوا كي قريت هذا ال message قلت بالك انا بديت نطروش، الدواء بدا يخدم فيا ولا المرض ولا شغل. شوفوا تبعوا سمه فيا اي الصباح رسل لي قال لي عمري مديرك في عيني عوينيني، درت accident وخلني دراهم باش نروح دراهم الراجل، خسرت له moto تاهو تاهو نهي نهي اوهو شارو خانجه. شندير شاولي هذا خاوتي؟ ما تعرفوها راهي ترابي ما شوفوا سمح فيا اي صباح رسلي قال لي عمري مديرك في عيني عوينيني، درت accident وخلي دراهم باش نروح دراهم الراجل، خسرت له moto تاهو. شندير؟ ابا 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 شي راب. نعيمه قول لهم يدعوا لي نبلع s'il vous plaît، 40 دعوه مستجابه. نتوما تديروا ال progrès ترجعوه يشعل هاك بالاحمر، هاكي signalé نقاطي كاع حمرين، بعد تجي تقول لك 40 دعوه مستجابه. وين 40 دعوه؟ 40 دعوه مستجابة تدخلي بها ال rattrapage. سمعتي؟ روحي تشوفي تدخلي ال rattrapage، بداي توجدي كاش ما تخضري دوك النقاطي اللي عندك، ال site عندك راه شاعل غير بالاحمر. روحي تشوف قلت لها ادعوا لي. حمبوك ma chérie نعرف هذه حسيتها جاية. حمبوك ma chérie نعرف واحد جاي ساكت بزاف، كون ما نهضرش معاه ما يهضرش، قولي لي شي ندير. حين نقول لك الا في les réseaux، الا كي تكوني تكتبوا كاع تما راه يبان لك ساكت بزاف، اما لا راه هضر في جهة واحدة اخرى باش نقولها لك. عندها حاجة، ويلا في الحقيقة تلاقاي به وهو جاي في ال caractère تاعه هكا ساكت، شغل هو ثقيل. كاين اللي انسان ثقيل، بالك هو ثقيل بصح اللي ساكت هكا ما يريبونديكش وكاع ما تفسروهاش باللي هو ساكت. لا سيدتي راه يهضر في جهة واحدة اخرى. والسلام عليكم. هذه قالت لك معليش غير مليها علينا، ماشي شرط تكتبي اختي. كاين يشوف فيكم هكا مقلقين على الوصفة، كون ما تسيوهاش غادي نكتبها لكم دروك، نغسل وجهي نغسل سناني وكاع نكتبها لكم، واللي ما تسييهاش وترسل لي في les messages تشوفوا انكم غير تهبلوا فيا الوصفة الوصفة الوصفة، ماشي تونجستروها وتروحوا سيوها وترسلوا لي. دينا الوصفة السرية، هي ما وصفه سرية ما نمشيش نمشون انايا، هي وصفه شايلاني عجزانه باش نكتبها، فهمتوا؟ على بها قلت لكم ارسل الحلم او والله لا عجزت خاوتي، عجزت شنو نقول لكم شحال درت منها وشكلت ال problème، شغل شكلت من راسي بزاف، parce que هما داروها ب les boudoirs وانا درتها بهذاك ال génoise cake خلطتها. المهم دوك نسيي لا قعدت نكتبها لكم parce que راسي شوية بدا. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.